السلام عليكم يا جماعة. إن شاء الله ما عندكم مشكلة إنه أصور لكم من بيتي في بلكونتي. كما تشوفون عندنا الجو ممتاز، بس يعني مع كورونا هذا ما أعرف إذا لازم أطلع أو مش لازم. فأنا قررت أن أستمر تصوير لكم المحتوى الثقافي ممتع إن شاء الله مفيد أيضا. واليوم راح نتكلم عن الفروقات الأساسية بين الشعب البيلاروسي والأوكراني والروسي. المناظر جدا خلابة ما شاء الله عليه، شوية صور نمطية راح نناقشها. ويعني قبل كل شيء راح أقول لكم أنه كل اللي راح أتكلم عنه هذا رأي شخصي، يعني راح نناقش عن بعيد. إذا عندكم أفكار أخرى معلومات أخرى أهلا وسهلا، واكتبوا لي في التعليقات. أنا متأكدة حطيتوا لي لايك قبل أصلا بداية مشاهدة هذا الفيديو. فنبدأ، وأهلا بكم في قناة بطاطا بيلاروسية. فكثيرين يقولون أننا شعوب أخوة ونحن نتشابه كثيرا. ليش؟ الجواب جدا جدا سهل، لأننا في المقام الأول ننتمي إلى المجموعة الأثنية واللغوية الواحدة، وهي السلاف أو الصقالبة. فيا جماعة من القرن التاسع إلى القرن الثالث عشر كنا نعيش في نفس الدولة اسمها روس الكيفية، وفي القرن العشرين كنا أعضاء الاتحاد السوفيتي، وحدودنا دائما كانت مشتركة. ومع ذلك روسيا، بيلاروسيا وأوكرانيا هذه ثلاث دول مختلفة، دول مستقلة، شعب أيضا مختلف بثقافة خاصة. الحين راح نشوف الفروقات الأساسية، يعني الوقائع الواضحة الجميع يعرفوها. أضع لكم الحين الخريطة، ونبدأ من عدد السكان والمساحة. فمساحة بيلاروسيا تبلغ 207 كيلومتر مربع مع عدد السكان حوالي 9 مليون ونصف. أوكرانيا 603 كيلومتر مربع مع عدد السكان 42 مليون. أما روسيا فأو ماي جاد تبلغ مساحة هذه الدولة العظيمة 17 مليون كيلومتر مربع، ما يجعلها أكبر دولة في العالم من حيث مساحة وعدد سكانها 145 مليون نسمة. السريع نضيف للخريطة العملة، ففي روسيا روبل روسي، في بيلاروسيا روبل بيلاروسي، وفي أوكرانيا غريفنا. أيضا نضع للخريطة العلم الوطني الخاص بكل دولة. فكما تشوفون فهي مختلفة وليست متشابهة نهائيا. فشو رأيكم نتكلم عن رؤسائنا ونضيف صورهم أيضا؟ رئيس بيلاروسيا الوحيد من عام 1994 ألكسندر لوكاشنكو، شخصية جدا مشهورة، لقبه في العالم الدكتاتور الأخير في أوروبا، ولقبه المحلي батька. بسهولة كذا батька. Белорус — это русский со знаком качества. Я еще 20 с лишним лет тому назад сказал. رئيس روسيا فلاديمير بوتين. لا أعرف شخصا الذي لا يعرف فلاديمير بوتين، أيضا شخصية جدا مشهورة مثيرة للجدل. فلذلك اكتبوا لي أنتم في التعليقات ما رأيكم في بوتين. وننقل إلى أكثر رئيس متعة، فهو رئيس أوكرانيا فلاديمير زيلينسكي، الذي أصبح رئيسا فقط سنة ماضية في عام 2019، وهذه معجزة، يعني شخص عجيب. لمن لا يعرف، هذا الشخص في الماضي كان ممثل ومقدم برامج كوميدية، وطول حياته كان يضحك ويتمسخر على الرؤساء السابقين في أوكرانيا، والحين كيف صار رئيس. فلذلك نستطيع أن نقول أن أوكرانيا أكثر دولة
ديمقراطية. بيلاروسيا يا حبايبي هي دولة الغابات والبحيرات، فالغابات تغطي 40% من مساحة الدولة، أما الأنهار والبحيرات فعددها يتجاوز 33,000. أما أوكرانيا ففيها البحر الأسود وتوجد جبال وأيضا أنهار والبحيرات ما يجذب العديد من السياح. أما روسيا فتعرفون وين أكبر غابة في العالم؟ وين تقع هذه الغابة؟ بالتأكيد في روسيا. فمساحة هذه الغابة تمثل 78% من مساحة دولة. للمقارنة فقط مساحة بيلاروسيا تبلغ 207 كما قلت كيلومتر مربع. لكن إذا سألت أوكرانيين أو الروس عن بيلاروسيا راح يتفقون الجميع أنها صغيرة لكن أكثر دولة منظمة ونظيفة. يعني أكثر شيء الروس والأوكرانيين يقولون عن بيلاروسيا أنها آمنة للغاية وشوارعها نظيفة. جمال حين نتكلم عن اللغات، في روسيا بالتأكيد اللغة الرسمية هي اللغة الروسية. في بيلاروسيا لغتين رسمية، اللغة البيلاروسية واللغة الروسية. وفي أوكرانيا اللغة الرسمية هي اللغة الأوكرانية. أما اللغات المستعملة ففي روسيا أكيد لغة روسية، في بيلاروسيا لغة روسية، وفي أوكرانيا لغة أوكرانية. شوية عدد قليل من الناس الحين يتكلمون اللغة الروسية. أما فهم اللغات فبيلاروسيين أوكرانيين كلهم يفهمون اللغة الروسية، أما الروس مساكين ما يقدرون أن يفهموا اللغة البيلاروسية أو الأوكرانية. اللغة البيلاروسية والأوكرانية متشابهة، يعني شوية عندنا ميزة فوق روسيا. أما اللغة الإنجليزية I don't speak English. cool, sexy, что еще? Владимир, Да. Путин, Yes. is it good? Is it? Вова. ثلاث منها ما في اللغة الإنجليزية، ناس ما يتكلموها ما يفهموها. لكن إذا نتكلم عن مستوى مهارات الموظفين مثلا في الفنادق أو في المقاهي أو في أي مكان فهنا تفوز أوكرانيا. عندهم يعني شوية يعني مستوى لغوي أكثر، وبعدها بيلاروسيا وأقل شيء روسيا، لأنه الروس ما شاء الله عليهم متكبرين، يفكرون أن كل الأجانب اللي يجون إلى روسيا لازم يتعلمون اللغة الروسية، فلذلك ما يبغون يتعلمون إنجليزية أو أي لغة ثانية. والله أنا غيرت كل الأماكن للتصوير، خلصت تقريبا وعندي بعض شغلات لازم أقولها والجو حار. فإذا تكلمنا عن العنصرية والنزعة القومية فروسيا هنا تأخذ المركز الأول، لأنه يعني شوية عنصرية موجودة. بعد روسيا نقدر نقول أن تيجي أوكرانيا، وبعدين بيلاروسيا. بيلاروسيين هذا أنا أضمن وجميع يقولون هذا الشيء، ما في عنصرية تقريبا، بس حالات جدا جدا نادرة. إذا تكلمنا عن الفلوس والحالة المادية فهنا المركز الأول يجي إلى موسكو وسانت بيترسبرغ. موسكو بالضبط مش روسيا، لأنه موسكو هذا يعني شيء مختلف، حتى يسموها دولة داخل الدولة. هناك يعني نمط الحياة شوية مختلف، رواتب عالية لكن مصاريف جدا عالية في نفس الوقت. إذا تكلمنا عن المدن الأخرى في روسيا فالحياة هناك أبسط بكثير وأرخص، ورواتب أيضا مش عالية. والقرى، الحياة في القرى الروسية صعبة صراحة. أما أوكرانيا وبيلاروسيا رواتب والأسعار يعني تقريبا نفسها، بس إذا نقارن الحياة في القرى فنقدر نقول أنه الحياة في القرى في بيلاروسيا أفضل وأريح، لأن الحكومة شوية تهتم بالمناطق الزراعية والناس الذين عايشين في القرى.
وبمناسبة الفساد فروسيا وأوكرانيا تقريبا على نفس المستوى. أما بيلاروسيا فعندنا فساد على المستوى الحكومي، بس على مستوى الأشخاص مثلنا تقريبا ما في أوكرانيا وفي روسيا في فساد يعني على المستوى الأشخاص ومستوى الحكومي. أما الميزات الشخصية ففي 3 من دولنا الناس ما يبتسمون كثيرا. أنتم سمعتوا عن هذا الشيء. ما نبتسم مو لأننا متعصبين وزعلانين، بس لأننا بهذه الطريقة نحتفظ على طاقتنا عشان بعدين نعطي كل ابتساماتنا لأقاربنا وأصدقائنا. بس أيضا إذا نقارن نعتقد أن أوكرانيا أكثر شعب فرحان ناشط مبسوط ويبتسمون أكثر شيء، بعدين بيلاروسيا بالوسط، وفي النهاية تيجي روسيا عندهم شوية تعصب ويعني يزعلون بسرعة. البيلاروسيين يقولون أن يعني شعب هادي ملتزم بالقانون، فلذلك أحيانا ممل. فيعني سمعت بعض الأجانب قالوا أنهم يفضلون القضاء الوقت مع الأوكرانيين لأنهم حتى إذا نصبوا عليهم تحايلوا عادي، وقت كان جدا ممتاز نشيط وكانوا فرحانين. تكلمنا عن الديانات فكلنا مسيحيين أرثوذكسيين أعداء عدة المناطق في أوكرانيا وبيلاروسيا التي فيها مسيحيين كاثوليكيين. شوفوا أنا اشتريت هذا الزهرة ماتت، وهذا جديدة طلعت خلال 2 شهرين. ربة البيت جدا ماهرة، بس هذه أنا سويت. أنا تخيلون والله يعني تصوير في البيت جدا صعب. ما أدري إذا عجبكم فيديو أو لا. أكرر نفسي ما أحاول أسوي يعني تمييز ولا إهانة لأي أحد، بس أحاول أنا أعطيكم المعلومات اللي ممكن راح تستفيدون منها. والله إذا لسه مش مشتركين في قناتي اشتركوا في قناتي، حطوا لي لايك، اكتبوا لي إيش رأيكم عن الفيديوهات اللي أنا أصورها لكم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم. أتمنى لكم صحة سعادة والجو مش حار مثلنا اليوم. يلا باي باي.